اخوان دابا غادي نكملوا في ليكزامبل ديالنا. ليكزامبل ديالنا كيف ما درنا هو هذا. كيكون هنا عندي نون وكيكون بون هادي سي ان بيتيت فورمولا. دونك انا غندي نزيد واحد سطر اخر هو هذا. غنزيد سطر، ما غاديش نطور الامور اكثر. ندير اج هنا، غادي ندير اج هنا. دونك ملي كنجي كنسالي لا فورم لو فورمولير ديالي، كنلقى بان الفورمولير ديالي ما جاش عبار كيف ما كنقولوا حنا بالدارجه. دونك سي بور سولا اش كيخصني ندير لي طابلو. دونك لي طابلو كيخليو اي حاجه تجي عبار. دونك زيد لي طابلو عندك، ولكن ما تزيدش على البلاصه فين كاين البوطون. كنعاودو كنأكدها، عندك تزيدها على البلاصه فين كاين لي بوطون باش يجيك داك الشيء عبار. دونك اوتوماتيكمون هنا غادي دير انتر وغادي تحل واحد لا تي دي، دونك هنا هاد البي ار حيدها من قاعده تدور دابا حيت خدام بلي طابلو. دونك غتسد هاد البلاصه هادي، غتسدها ان تي دي، غتسدها وغادي تعاود تحل لاخر. دونك عاود تسد لا تي دي، وهنا حتى هنا غادي تعاود تسد لا تي دي. دونك هادشي اللي غادي دير دابا ها انت باقي لك واحد تي ار هنا باقي ما زديتهاش. دونك ملي غتسدها اوتوماتيكمون راك تحكمتي في، راه ولا عندك هنا لو كود ديالك على شكل طابل تماما. دونك هنا تجي دير تعاود تكومبيلي وتعاود دير ريفريش. دونك انت راه قديتي لا فورم ديالك. هنا تجي دير هنا حمزه مثلا، دير باغ اكزومبل لاج دير 13 سنه ولا اللي بغيتي نتايا، دير اوكي. دونك ها هو صيفط لك كاع لي روكيت، ولكن هادشي ما نقراو عليه حتى البي اش بي ان شاء الله. اخوان دابا غنكملوا لي فورم الاخوان. بالنسبه لي فورم باقي هنا ما زدتش شي امور ما دويتش عليها. ممكن انني نزيد هنا واحد الليبل، ونزيد هنا نسد هذيك الليبل ديالي ليبل. دونك انا بالنسبه للليبل علاش كنديرو باش فقط ناثروا على شي تاثيرات ديال السي اس اس. ممكن ندير فور نيم، كنستعملها ملي كنبغي ندير على شي تاثيرات في السي اس اس. دونك هنا نعاود ثاني هنا ندير ليبل. هي ما كتغيرش في لو كود ديالي ولا في لو ديزاين ديالي. هنا ندير فور ايج مثلا، فور ايج باش ملي تشوفوها ما تجيكمش غريبه. دونك هنا ليبل، وهنا نجي نسد الليبل ديالي ليبل. دونك هنا نكومبيلي ونكزيكيتيو، نديروها من هنا. هي غادي دابا تيكزيكيتا. دونك بقات هي فقط كنديروها باش ملي ندخلوا السي اس اس تفهموا علاش كنديروها. بالنسبه لدابا الاخوان غنشوف واحد النوع جديد ديال لي زينبوت. غادي ندير مثلا باغ اكزومبل هنا غادي ندير لها دي كوبي كولي هاد السطر هذا في لاطابل ديالي، نجي نكومبيلي اكزيكيتي. دونك هاد زاد سطر، ولكن انا ما بغيتش هادشي. ندير مثلا هنا ندير مثلا تي بارل en français maintenant français. دونك بالنسبه لهنا غادي نجي نحيد هاد بليس هولدر، نحيدها ما تبقاش عندي. هنا نجي ندير وي باغ اكزومبل وي، ونجي ندير هنا مثلا نحيد لو تيب ما يبقاش تكست، وندير مثلا ندير راديو. ونجي نكومبيلي نجي نكزيكيتي. كتلاحظوا بان كتولي سيركل. ونقدر مثلا هنا نجي ندير لا ميم شوز هنا، عاد هو مثلا هادي ندير مثلا بارل، مثلا لو نيم ديالنا نبدلهم بارل، ندير مثلا بارل مثلا. وهنا بالنسبه وي نحيدها من هاد ندير بحالها، ولكن ندير خيارات بحال مثلا ندير وي او نو. هنا نجي ندير بحال هكا، وهنا نجي ندير نو باغ اكزومبل كومبيلي
ونكزيكيتي ولات عندي وي او نو. بالنسبه لدابا الاخوان غنشوف اخر مثال هو المثال الرابع. هذا المثال هذا غادي ندير مثلا ان خيارات مثلا هذه كتحتاجوها مثلا كتحتاجها مثلا في بعض لي سيت مثلا كيكونوا لي فيليير كتكون مثلا بي سي اس في تي دونك كيكونوا بحال مثلا النوع ديال الخيارات. بالنسبه مثلا لي كونتري ثاني كنقدروا نديروا خيارات بحال مثلا دابا هنا نجي ندير مثلا هنا سيليكت دونك هنا وكنجي نسد سيليكت ديالي سيليكت وهنا مثلا وسط لي سيليكت كنبدا نحط الخيارات ديالي باغ اكزومبل مثلا هنا نجي هنا مثلا ندير ندير مثلا هنا اوبشن دونك كوم سا ونجي هنا نسد الاوبشن ديالي نسدها ونجي وسطهم ندير باغ اكزومبل ندير ماروك ونجي مثلا هنا ندير مثلا نو ندير اوبشن اخرى ندير مثلا الجيري دونك كومبيلي ونكزيكيتي. هنا مثلا كنلقى كيدير لي خيارات كيكتب لي البي ماروك وهنا الجيري وباغ ديفو كيختار لي ماروك. علاش ماروك كيختارها لي؟ حيت ماروك مكتوبه هي اول وحده. لو كنت كاتب الجيري هي الاولى غادي يكتب لي الجيري. ولكن الا جيت هنا كتبت ليه مثلا هنا سيليكتد غيختار الجيري واخا هي الثانيه. باغ اكزومبل مثلا نجي ندير مثلا كومبيلو اكزيكيتي غيطلع لي الجيري واخا هي الثانيه. هنا اللي كليكيت كتولي علامات انك تقدر دير اللي بغيتي. وبالنسبه لي فورم ديالي الا كتبتي هنا لاكشن ديالك كتمشي فيما بغيتي. الاخوان بغيت ندوي دابا على واحد الحاجه في لي زينبوت. بغيت ندوي على عوض مثلا ما نبقاو مثلا نخدموا بلي بوطون نقدروا نديروا انبوت. باغ اكزومبل نديروا اكزومبل باش نفهموا. دونك هنا مثلا ندير مثلا واحد نحيد هاد اوكي. دونك هذيك اوكي نرد نيت اوكي ولكن هنا نديرها وسط لا فاليو نعطيها اوكي. دونك فاليو نعطيها اوكي. بالنسبه لو نيم نقدر ندير اوكي باغ اكزومبل. وبالنسبه لو تيب ندير سابميت. دونك ندير كونترول اس ونخدمها. دونك الا كليكيت دابا على اوكي الا كليكيت عليها كتخليني في لا ميم باج. علاش كتخليني في لا ميم باج؟ لانه ما عندي حتى حاجه دابا. الا درت لها مثلا باج 1 مثلا باغ اكزومبل باج 1 مثلا بوين اش تي ام ال باش نفهموها اكثر نكليكي. دونك نكليكي على اوكي هي غدوزني الباج 1 ولكن لاحظوا لو نو دوزات معايا حمزه. دونك اش بغيت نقول لكم زعما الاخوان بان راه المعلومات ديالي كنقدر ندوزها الا درت زعما الا درت ثاني اوكي سواء درت بوطون ولا سواء درت انبوت ولكن عطيتها له تيب سابميت. الحاجه الاخوان اللي بغيت نضيف ان مثلا هاد الانبوت هادي ديال الاج نعطيه مثلا باغ اكزومبل نمبر مثلا نمبر ما بقاش لو تيب ديال تكست وندير ليها مثلا required. ولا قبل ما ندير required نكومبيلي ونكزيكيتي. نقدر دابا هنا نقدر نعطيها حمزه ولكن هنا مثلا الا جيت عطيتها الا بغيت مثلا الا جيت مثلا عطيتها شي حاجه من غير الا جيت عطيتها شي حاجه من غير الكتابه اللي من غير ما عطيتهاش ان نومبر بحال مثلا عطيتها 12 تقبلوا. ولكن الا عطيتها مثلا شي كتبه لاحظتوا بحال مثلا كنكليكي على اش ولا كنكليكي على اللي بغيت. دونك انا باش نبين لكم اكثر نكليكي هنا على كوبي وندير هنا كولي. انا نحاول ندير هنا كولي ما غتبغيش تكولا ليا. علاش؟ هنا حيت هنا عندي لو تيب ان نومبر خصني نعطيه انا دي باش تحكموا علاش قلتها لكم باش تحكموا
باش تقدر تتحكم في داك داكشي اللي غيدخل ليتيليزاتور. الا دخل لك مثلا نومبر غتقبل ليه، الا دخل لك تكست ما تقبلش ليه. هذا هو اللي زعما اللي بغيت نقول لكم. كاين هنا عندي واحد الانبوت اخرى اللي بغيت نضيفها، وهي الانبوت ديال ريست. انبوت ريست، دونك كوم سا ريست او تي، وهنا نزيد انيلي، ندير لها مثلا انيلي. انيلي دونك هنا نشد انيلي، نعاود نكوبيها ونعاود نكوليها هنا. دونك كوم سا، ونعاود نكومبيلي ونعاود نيكزيكيتي. دونك الا كتبت اللي بغيت تكتب، كتبت مثلا هنا حمزه، كتبت مثلا هنا 11 11 مثلا، كتبت مثلا وي، شوازيت مثلا دابا هنا لو ماروك، كليكيت على انيلي غادي تمحى كلشي. دونك كليكيت على اوكي غادي نافونسي، بحال مثلا نجي ندير هنا حمزه، ندير اوكي، دونك غنافونسي. هنا باغمي لي شوز الثاني اللي خاصكم تزيدوا، هنا كتلاحظوا واحد الملاحظه، انا اللي جيت عطيتو حمزه وكليكيت على اوكي كي افونسي، ولكن انا مبغيتوش يحولني امتى حتى تكون هنا هاد اج مثلا تكون حتى هي فيها مثلا ليليمون ديالها. هنا بلا ما تكون عامر كيدوزني. علاش؟ هنا ممكن انني نزيد ليه واحد، نزيد ليه واحد الخاصيه اللي كتكون عندنا في الاتش تي ام ال، كدير ليه ريكوايرد، ريكوايرد ايكوال required required. دونك كوم سا، ودونك اون كومبيلي ونعاود تاني هنا نيكزيكيتي. دونك اوتوماتيكمون هنا نعطيه مثلا حمزه، ونعطيه مثلا لاج، نعطيه نخلي البلاصه ديال لاج خاوي، وندير هنا اوكي، ونشوازي مثلا لاج جيري ونكليكي اوكي. دونك هنا كتلاحظوا بلي كيطلب مني ضروري نعمر هاد الخانه هادي. دونك هنا نعطيه مثلا 13 اوكي، غادي يدوز لاباج، غادي يدوز لاباج. دونك هادشي اللي بغيت نقول لكم على لي فورم لحد الان. دونك هنا غسالينا الكور ديال اتش تي ام ال، ان شاء الله غنديرو دي كور اخرين ان شاء الله ديال سي اس اس و لي لونغاج دو ديزاين، جافا سكريبت، الجيكوي ان شاء الله والبوستاب. ومن بعد ان شاء الله نديرو شي فورماسيون ديال لا باز دو دوني وفورماسيون ديال البي اش بي ان شاء الله. دونك شكرا.